السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بألف صحة وخير. خدكم كده في جولة سريعة اقول لكم ملخص اليوم النهارده واخر الاخبار المحلية والاوروبية والعالمية. الاهلي تعاقد مع مصطفى العش بشكل رسمي لمدة 6 شهور على سبيل الإعارة بدون وجود بند لحقية الشراء. تقريبا الصفقة تكلفت النادي الاهلي ما بين 20 ل 30 مليون جنيه. الاهلي تعاقد بشكل رسمي مع المهاجم السلوفيني جراديشار. المهاجم ده كان تاني هدافي الدوري المجري. الاهلي كان بيلاعب النهارده نادي الزمالك في بطولة الدوري السوبر لكرة السلة، وكان ماتش قوي جدا جدا جدا. الاهلي قدر يكسب في اخر 5 ثواني على نادي الزمالك بفارق نقطة واحدة 73-72، بعد ما كان نادي الزمالك كان متسيد اللقاء تماما لحد اخر 5 ثواني، والمباراة كانت بتلعب في ملعب نادي الزمالك. رجالتنا ورجاله مصر، رجاله كره اليد، قدروا انهم يتغلبوا على منتخب سلوفينيا العنيد بنتيجه 26-25. ومنتخب كرواتيا قدر يدينا هديه كبيره جدا، انه قدر يتغلب على منتخب ايسلندا 32-26. وكده بحظوظ منتخب مصر بتزيد جدا جدا. لازم يكسب كاف فيرد بفرق كبير، علشان هيبقى كده كاف فيردي، هيبقى قصدي منتخب مصر وايسلندا وكرواتيا، هيبقى هم الثلاثه هيبقى عندهم نفس عدد من النقاط، والفاصل ما بينهم مواجهات مباشره وعدد الاهداف. وان شاء الله ربنا يوفقنا في مباراه يوم الاحد مع كاب فيردي. اخيرا محمد صلاح يحصل على لاعب الشهر في نادي ليفربول. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.